فاز على ليبيا وتأهل إلى كأس العرب بقواه وبجدارة، وتجاوز ليبيا قطر في أول لقاء عندما فتح البطولة وقصوا الشريط، وفيما بعد تعادل مع تونس بعد ما تقدمت عليه تونس، وأيضا تعادلنا مع سوريا. كنت بتمنى إخواننا التوانسي إنهم يا أخي هم يفوزوا علينا أو يفوزوا على سوريا ويتأهلوا، مش ينتظروا فلسطين تخلي لهم موقعا. احنا لعبنا بإرادة وطنية فلسطينية وفزنا بإرادة وطنية فلسطينية، واحنا مش مدينين لحدا، ما حدا يحملنا جميلة. وإذا في حدا يا سيدي مش عارف إيش، أرجوكم. وكل التحية لتونس وشعب تونس اللي احنا عشنا فيها كثورة وعشنا فيها أحرار.